السلام عليكم، مرحبا فيكم في قناة شيف سامي كويزين. ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله راح نديرو ان كيك كاتو يعيطولو براونيز، chocolate براونيز with مارشميلو. واش نسحقو؟ عندي هنايا 300 غرام تاع شوكولا نوار، راني حاطها تحت الماء هكذايا، نحطوها تذوب. هاي ليك الشوكولاتة تاعنا دوكا راهي ذابت. واش عندنا؟ نحكمو الزبدة، نديرو الزبدة تاعنا لداخل. هاي ليك الشوكولاتة تاعنا دوكا راهي ذابت. هاي ليك دوكا نحكمو البيض، عندي هنا 3 بيض. عندي السكر، نخلطو البيض والسكر نسيولو شويه الكريم هكذايا. دوكا هنا عندي سكر دو فاني، ولا عندكم فريش فانيلا مليحه تانيت. عندي شويه ملح، قرصه برك تاع ملح. عندي هنا كوكو باودر. وعندي فرينة. دوكا كي خلطنا هادي نديرو دوكا الشوكولاتة تاعنا اللي ذوبناها. هاوليك انا خلطنا لاباري تاعنا، هاي ليك كيما راكم تشوفوا كيفاش جات تي جاريه. دوكا هنا عندي انا مارشميلو هامليك، هادو اختياري كيما انا الدراري يحبوهم تما نديرهم اختياري. نخلطو كلش. دوكا واش نديرو؟ نحطوها هنايا في السنيوه تاعنا. هاي ليك بعد ما خلطناها، انا عندي السنيوه هادي درت لها بابيا كويسون هاوليك كيما راكم تشوفوا. نديرو لداخل. هاي ليك كيما راكم تشوفوا. دوكا نحطوها في الكوشه 180 درجه لمده 25 حتى 30 دقيقه ان شاء الله، ونتلاقاو. هاي ليك ربطات الكيك تاعنا جا ان شاء الله ما شاء الله. اذا عجبتكم لا فيديو هذه ما تنساوش تشتركوا وعبزوا على الجرس باش يلحقوكم دي فيديو جدد. السلام عليكم.